نزلت البشر شردب. اسمع عندك ولا سلاح موت المية الله أنا. والله بشر يا طويل. يا زلمه ما لي حظ بالسلاح، انا على طول اني ميت ما عندي سلاح. والله عندي نت سفت. ها ليك وغال ها على 140. لا بس اسود. واحد قال واحد عندي هيل بهاي الحاوية. على 20 على 20. ذبحته؟ شوف طلع هذا الواي يا كلب. كمبر ما عندك مشكلة. ايش الدعاية يا ابن حلال؟ خالص كل شيء عندي. هذا اللي ورا الصندوق كل. واحد يسحب المية. ها واحد يطلعنا بالمي. قدامك واحد انت بحمود. عندي اثنين يا شباب تعالوا. ماكين قدامي. سلاح. ها تعال معي حمود، تعال لسه ابو عالم تعال. تعال شوف شو عنده هذا، خذ تعال. حطني مين. Enemies ahead. اقعد. من عنده هي. يلا يا شباب وين السيارة؟ هوني. سيارة خلك ورا. دوشة خلاص. اقعد. هذاك واحد. اهو صفوا ترى ولا السيارة دي. ايه عندكم 6 تعال. سلمان انا اجيب السيارة هذيك واجي. حمود راح اروح كفر لي. عزت سموك. تعال وراي تعال. وراي حمود وراي.
الزون. انا كنت قاعد تو بالدار وتو حسيت حالي مي. هذول انهزموا يا اما كبروا النغات. ابعد ابعد ابعد. ذبحته اني. بس خلهم يجون يزن. Enemies ahead! هذا الطوبرجي خذ الطيارة. اي والله. وين وقع وين؟ فنشو فنشو فنشو. اوم. قطعتك. بالبيت هذا ورانا. نعم انت سالفة. عايشة. نعم انت سالفة. مدتنا جبنا هذا الاشتراك. اوكي بس خلاص لو استنوني. تعال فوق الناس على الجبل. صابني. خذيت من راسي. صابني مرة ثانية. مو ده صابني من بواحد ثاني. هم باقيين اثنين يوم. خليك بحلك. بس اسمع لا تروح مد فوق الدرب اليمين. اطلع يمين. روح على الدائرة. هو اقول لك وين بالاتجاه هذا حمودين. Enemies ahead! تقريبا على 240 230 يجي قدامنا. عندي اومي. انا تور اقول لكم اللي فنشني على الجبل عشان افتكر السطور. لا قدامك. لا خلاني قاعد. كفو.
طيبة طيبة. هذا اللي عرف. ها؟ هذا اللي عرف. اكيد. هذا اللي اثنين امار.